السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم نشرح كيف نحدد منطقة العين في لغة بايثون. آه، قبل البدء يجب أن نتأكد أن مكتبة OpenCV موجودة وتعمل لها انستول على السيستم، فبتفتح تيرمينال وبتكتب الأمر التالي pip install OpenCV-Python وتضغط مفتاح الإدخال انتر. بيبتدي يعمل انستولينج داونلودنج اند انستولينج لمكتبة OpenCV اللي هي الكمبيوتر فيجن، لكن انا نزلتها فخلاص ما فيش داعي ان انا انزلها تاني. الخطوة التانية بفتح اللينك التالي ان انا انزل ملف XML اسمه har cascade XML. الملف ده هو مكتوب معد مسبقا، بيحتوي على خوارزميات كتيرة بتحدد منطقة العين الموجودة على الصورة. فحضرتك هنزل لك الرابط الخاص بمكتبة هار كاسكيد XML. الملف ده حطه لك في وصف الفيديو، ان شاء الله تعمل له داونلود، تاخده كده وتعمل كوبي نسخ وتفتح مستعرض الانترنت عندك وليكن مثلا جوجل كروم او اي مستعرض انترنت، وبتيجي هنا كليك يمين وبتختار بيست اند جو، بينزل بيفتح لك الملف. بعد ما يفتح الملف، هو ملف كبير جدا جدا زي ما احنا شايفين، بيحتوي على قيم كتير وخوارزميات كتيرة جدا جدا. بتضغط كليك يمين وبتختار سيف از، وبتيجي على مثلا انا عامل الفولدر هنا على الديسك توب على سطح المكتب، بتختار البروجكت فولدر، بختاره وبتلاقي هنا مكتوب هار كاسكيد اي واكس ام ال دوكيومنت، تسيبهم زي ما هم واضغط سيف. طبعا انا سبق نزلته قبل كده، مفيش داعي ان انزله تاني. طيب اقفل والاقي هنا الفولدر عندي. بعد ما اعمل الخطوات دي نزل لي الملف مكتوب هار كاسكيد اندرسكور اي، الملف نزل. وطبعا في ملف سبق ان انا شرحته قبل كده في الحلقه الماضيه اسمه هار كاسكيد فرونتال فيس ديفولت. بنفس الطريقه بننزل ده، وكنت اللي ما تابعش الحلقه الرقم 32 اللي انا شرحت فيها ازاي تحدد منطقه الوجه. طيب بعد كده بفتح البايثون تشارم اديتور وبكتب التالي لتحديد منطقة العين. يبقى انا عندي قبل ما ابدأ اتأكد ان الملف ده موجود علشان هعمل الكود، ومفيش مانع انك تنزل الملف ده، وده سبق شرحته في حلقة سابقة اللي هو تحديد الوجه اللي هي الحلقة رقم 32. الملف ده اهم حاجة موجود عشان ابدأ في كتابة الكود. اول حاجة بعمل امبورت للكمبيوتر فيجن 2، بنستوردها لان هناخد مكتبتها. تاني حاجة ان انا هفتح الصورة من خلال المتغير ان انا اعمله هنا ايمج، بيقرا الصورة، وانا هقرا الصورة اللي هي الصورة دي اللي اسمها مان يعني رجل، ودي صورة الرجل اللي انا هستخدمه في الكود عندي اللي ناوي ان انا احدد منطقة العين عنده. دي الصورة اللي اسمها مان دوت جابجي. بعد كده بفتح متغير اسمه كلاسيفاير. المتغير ده بستخدم من الكمبيوتر فيجن 2 الموديل كاسكيد كلاسيفاير، واكتب من اسم الملف ده اللي انا نزلته حالا من على الانترنت اللي هو هار كاسكيد اندرسكور اي وامتداده اكس ام ال. ده هو الملف ده اللي انا نزلته من شويه. بكتبه هنا بين كوتيشن مارك، ده هيستخدمه عشان ناخد المحتوى بتاعه ونضعه في هذا المتغير اللي هو خاص بمنطقة تحديد العين على الصورة. بعد كده بفتح متغير اسمه وليكن بي بوكس. بي بوكسز ده هياخد جميع البوكسات اللي في المناطق اللي هي عليها العين في الصورة. فبنستخدم كلاسيفاير. الكلاسيفاير اللي انا المتغير اللي انا سبق فتحته قبل كده
اللي هو بياخد من الكاسكيد كلاسيفاير من الكمبيوتر فيجن 2 يعمل ديتكت للمالتي سكيل للايمج، يعمل ديتكت للمناطق اللي عليها صورة العين. طبعا بتاخد سكيل متعدد، يعني ممكن تكون الصورة كبيرة صغيرة، منطقة العين توجد في منطقة أعلى فوق تحت شمال في أي مكان، هو بيجيبها على حسب السكيل أو المستوى المعروضة به سواء كبيرة أو صغيرة. بنفتح بعد كده متغير داخل اللوب اسمه بوكس فور بوكس ان بوكسز، يعني كل بوكس داخل المتغير بوكسز. متغير بوكس ده هو المتغير ده عبارة عن مصفوفة كبيرة بتجمع كل البوكسات اللي موجودة في المالتي سكيل. يعني بشوف الصورة ممكن يكون عليها بوكس 2 3 4 5 10 حسب العدد اللي يكون موجود، فبناخد بوكس بوكس ونجيب أبعاده في الخطوة اللي جاية. بنفتح هنا البوكس اللي هو المتغير ده، بناخده وناخد منه المحتوى اللي بداخله. هو بيحتوي على 4 أشياء، بيحتوي على الإحداث X والإحداث Y والويتس والهايت. باخدهم من المتغير بوكس اللي أنا واخده من داخل الحلقة التكرارية ده على مستوى بوكس واحد، لكن البوكس دي عبارة عن كولكشن مجموعة. بعد كده بعمل ايه؟ باخد افتح متغير اسمه x2 وy2، ده بيحدد منطقة نهاية الريكتانجل او المربع او السكوير اللي انا هعمله. يبقى الاكس والواي الاولين دول بيحددوا بداية الصندوق اللي انا هرسمه، وx2 وy2 دول بيحددوا نهاية المنطقة او الاند بوينت فور ريكتانجل، نهاية النقطة اللي انا هقف عندها في البوكس او في الريكتانجل اللي انا هرسمه على الصورة. ودي هوريها لكم. يعني مثلا نفرض الصورة دي منطقة العين هتبدأ من هنا كده، يعني نكبر شوية كده الصورة عشان نشوف. يعني مثلا نفرض ان انا هعمل مربع هنا، دي اكس وواي، المنطقة اكس وواي، وهياخد لحد هنا، يبقى دي اكس 2 وواي 2، وكذلك بالنسبة للعين الثانية دي هتكون اكس وواي، وهنا اكس 1 اكس 2 وواي 2 المنطقة دي. طيب بعد كده هنرسم الريكتانجل من الكمبيوتر فيجن 2. نرسم الريكتانجل ده هيترسم على الايمج دي اللي انا سبق خدتها من هنا اللي بتحمل تغير الصوره، واقول له ارسم الريكتانجل بدايتك، دي البدايه، دي الستارت بوينت، ودي ده الستارت بوينت للريكتانجل، ودي الاند بوينت للريكتانجل. وهنا احدد اللون. طبعا اللون هنا هو بيستخدم لون RGB ولا BGR؟ ايوه البايثون بيستخدم نظام BGR. فهنا ده بي يعني بلو، جي جرين، ار ريد، فهنا لون الخط احمر، وبستخدم السمك بتاعه مثلا 5. ممكن اغير الرقم ده خليه 1 2 لو انت عايز سمك مختلف. بعد كده بعرض الصورة اللي انا حطيتها في الكمبيوتر فيجن 2، وبعدها عنوان مثلا فيس ديتكشن. هنا طبعا فيس ديتكشن لا بحددها، اقول مثلا ده الاي ديتكشن، ده تحديد للعين، وبعملها على المتغير الخاص بالايمج. طبعا بقول للايمج بعد ما ترسم عليك ريكتانجل يتم عرض كده. الخطوه اللي بعد كده ان انا باجي هنا بنتظر ضربه مفتاح، وبعدها بعمل هنا بقفل النوافذ المفتوحه بعد ضربه المفتاح. نعرض كده، طبعا هو هيعرض لي الصوره ما نشوف. نضغط كليك على ران، ابتدى يعرض لي الصورة، وهنا عمل مربع على كل عين. طيب نغير الصورة ونشوف صورة تانية. طبعا نعرض صورة مثلا مان 1 الصورة دي، فبكتب هنا مان 1 ونشوف ايه اللي هيحصل. عرض لي على كل عين مربع كده حدد منطقة العين. طيب نشوف الصورة مان 2، نحدد الصورة مان 2 ونضغط ران. هنا حدد مربع ليا على العيون، وهنا مربع كتير. فهنا الخوارزميات بتاعه الملف هار كاسكاد اندرسكور اي اشتغلت، فوجدت المنطقه دي شبه العين، يعني خدت التشابه العين فرسم المربع هنا. هتقول لي طب والمشكله دي نعمل فيها ايه؟ المشكله دي هتواجهك في صور كتير، ممكن يظهر لك 3 مربعات او مربعات في اماكن مختلفه. الحل ايه؟ الحل لو انا بعمل هنا فيس ديتكشن، ان انا هزود من البرنامج بتاعي بعض الخوارزميات ان هي تحدد منطقه الوجه. زي ايه؟ يعني مثلا احدد منطقه الوجه بالكامل،
واشوف هل البوكس بتاع العين داخل منطقة الوجه ولا لا. اذا كان داخل منطقة الوجه يبقى هو ده الوجه واحدده. اما اذا كان البوكس خارج منطقة الوجه بالكامل يبقى دي مش عين. دي الحل اللي انا بعمله وبستخدمه في ان انا احدد مناطق العين. لازم أن يكون في عندي اتنين. دي حاجة. تاني حاجة ان منطقة العيون دي اللي انا حددتها اللي هي الاريا اوف ديتكشن دي فور ايز لازم أن تكون داخل الريكتانجل اوف فيس، المستطيل بتاع الفيس، داخل البوردرز بتاعته. لو خارج البوردرز يبقى ما ناخدهاش. طب ممكن نعمل الخطوة دي؟ ايوه. هنا عشان تعمل الخطوة دي هتضطر انك تاخد الخطوة دي اللي الكاليسيفاير ده هناخده خاص بملف الفرونت كده. يعني شغل النهارده كده خلص اللي هو خاص بتحديد منطقة العين. لكن انا هاجي دلوقتي ازود كمان خطوة احدد منطقة العين والوجه معا الاثنين مع بعض عشان نوضح. واقول ده كلاسيفاير مثلا 2 وده بوكسز 2. وهنا هناخد الملف اللي هو بيحدد الوجه اللي هو ده اللي سبق شرحته قبل كده في حلقة سابقة. بناخد الملف ده هنا وبنضع اسمه هنا، دبل كليك هنا ونحدد ونقول له خد الملف ده. وناخد الحلقة التكرارية دي بتاعة البوكس اللي بيحدده وناخدها كده كنترول مع سي، ونيجي هنا كنترول مع البي، ونقول هنا فور بوكس مثلا هنقول ده بوكس 1 او بوكس 2 من البوكسز 2، ونقول له هنا خد القيمة من بوكسز 2، وهنا اكس وواي طبعا، وهنا الهايت وارسم لي ريكتانجل طبعا الايمج هنا تمام. طيب نشوف كده ونحدد ونقول مثلا اعمل لي الكلام ده على الصورة ما صورة الرجل. نحدد نجد ان هنا الصورة بتاعت الكلاسيفاير ما اتعرضتش. ليه؟ لان نسيت ان انا اعمل الكلاسيفاير اللي هيشتغل عليه اللي هو الكلاسيفاير 2 والبوكسز 2. ده يستخدم الكلاسيفاير 2. نسيتها هنا، لازم اخد الكلاسيفاير 2 هنا لان العامل الكلاسيفاير ده داخل هنا. الكلاسيفاير دوت موجود هنا اللي هو خاص بمنطقة العين، لكن الكلاسيفاير الخاص بمنطقة الوجه ده اسيبه هنا. انا كنت ناسي هنا ان انا اخد الكلاسيفاير ده واضغط رن نفذ. نشوف كده حدد منطقة الايه الوجه. فالاقي هنا طب افرض ان انا عايز الوجه ياخد لون مختلف، هروح هنا واقول مثلا بلاش منطقة الريد دي، طبعا هو اللون بي جي ار خليها بلو، فناخد مثلا دي 255. ننفذ. نشوف كده اداني خط ازرق على الوجه. كده منطقة تحديد العين هم طبعا بيبقوا مربعين متجاورين داخل منطقة الايه الوجه، ومن هنا اقدر احدد الوجه. ويفضل ان انا بستخدم تحديد الوجه مع تحديد العين والانف والفم لكي احدد منطقة الوجه بدقة. طيب نشوف الصورة الثانية اللي هي مان 1. هنلاقي حاجة غريبة. مان 1 ينفذ. هنا حدد منطقة العين لكن لم يحدد منطقة الوجه. ليه؟ لأن الوجه غير مكتمل. الخوارزميات بتاخد في الوجه طبعا شعر الرأس والجبهة الأمامية بالكامل، فهنا الجبهة الأمامية ظهر منها جزء، فبالتالي لم يضع للمربع الخاص بالوجه الفرونتال فيس، لكن هنا الوجه الايز حددها. طيب نقفل دي ونشوف اللي بعدها الصورة الثانية كنموذج. هنشوف حاجة غريبة برضه. ننفذ. نلاقي انه حدد منطقة الوجه والعينين، وما زال المربع اللي هو ده بيعتقد ان دي منطقة العين. طب الحل ايه بقى؟ الحل ان انا هكتب هنا في الاكواد ان لو وجدت البوكسز ديت الصورة دي الخاصة بمنطقة العين داخل حدود البوكس الكبير الخاص يبقى هي دي العيون. ايوه، ودي اهملها خالص. ومن هنا نبتدي واحدة واحدة نعمل ادراك لمين؟ لمنطقة الوجه. طبعا الكلام ده كله بنستخدمه ليه؟ لان حلم انت مطالب في مجال عملك انك تصمم برنامج يحدد منطقة الوجه، لان ممكن يكون فيها صورة اوبجكتس كتيرة جدا جدا وانا عايز منطقة الوجه اقصها لاغراض مثلا خاصة بقواعد البيانات، واهمل بقية الاجزاء التانية من الصورة ويتم كروبنج لها، قص لها من البوردرز بحيث ان انا اقرب على منطقة الوجه، واسيب مثلا عدد من البكسلات وليكن 100 بكسل 200 بكسل خارج هذا المربع من هنا ومن هنا ومن هنا، واحدد الوجه بدقة لاغراض امنية او لاي عمل. ودي طلبت بها في صور كتير جدا، برامج كتيرة جدا
لأعمال خاصة بقواعد البيانات. طبعا ممكن استخدم برضو ان شاء الله في الحلقات الجاية برضو ممكن استخدم النظام الخوارزميات برضو عن طريق ملف XML اللي بيحدد منطقة الفم والأنف، ويكون منطقة الفم والأنف والعين والوجه. من خلال المناطق دي احنا بنحدد الوجه بدقة في البرنامج بدون اي مشاكل او اخطاء. ارجو ان حققت الاستفادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.